عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين قناتي. يا رب تكونوا في أتم صحة وفي أحسن حال. وحشتوني جدا جدا. إن شاء الله هنعمل النهاردة مع بعضينا وصفة معجنات حلوة قوي كلنا بنحبها، بنجيبها من الأفران، بنجيبها من المحل الحلويات. إن شاء الله إحنا هنعملها النهاردة حادق. تمام. هي وصفة حلوة قوي وجميلة قوي قوي وكلنا بنحبها جدا جدا، فطار عشاء، في وقت كده قاعدين بنشرب فيه شاي بحليب، شاي ممكن ناخدها معاه. ان شاء الله هنعمل الوصفة بتاعتنا النهاردة الباتيه محشي بالجبنة. بس اهم حاجة ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وكومنتاتكم اللي دايما بتساعدني. ان شاء الله هنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف مقاديرنا ومقادير الوصفة. المقادير الموجودة عندي هنا 6 كوبايات دقيق، حطيت عليهم معلقه كبيره من البيكنج باودر، حطيت عليهم رشه ملح وبقلبهم كده مع بعض. طبعا انا نخله الدقيق ده، اللي مش حابب ينخله مفيش مشكله. انا جايباه اللي هو الدقيق متعدد الاستعمال، وعارفه مصدره كويس ان هو كويس ونضيف وما طلعش منه حاجه. بس انا دايما بحب انخل الدقيق بتاعي علشان في نفس الوقت اطمن ان الدقيق كويس جدا جدا، وفي نفس الوقت كمان ان انا ادخل فيه هواء. تمام، حلوه قوي قوي كده. خلاص قلبت هنا الملح، رشه الملح ومعلقه البيكنج باودر. عندي بقى هنا معلقتين 2 كبار من السكر، وعندي عليهم معلقه كبيره من الفانيليا. عندي هنا كمان معلقتين 3 معالق كبار من الحليب البودر. انا بحبه جدا جدا، احطه في المعجنات بتاعتي. هحط كوبايه واحده من الميه في العجان، هنزل عليهم السكر والخميره، وتعالوا نشوف مع بعض هنعمل ايه. حطيت عندي هنا الميه، هحط عليها الخميره والسكر وهقلب، هديهم تقليبه بس كده بسيطه. حطيت كده نص مقدار الدقيق، هحط النص الباقي دلوقتي وهزود الميه لحد لما تبقى معايا عجينه طريه. هزود دلوقتي الحليب البودر اهو، هحطه هنا على كميه الدقيق اللي باقيه معايا. تمام كده، وهبدا بقى احطها في العجان هنا على كميه الدقيق التانية وازود الميه. هبدأ ازود المية بقى اهو تدريجيا كده علشان العجينة ما تبصي مني او تطرى مني فجأة. هنعلي العجان بقى لحد ما تتعجن، وبعد كده بعد ما تتعجن نلمها بشوية الزيت اللي هم عبارة عن نص كوباية زيت. انا الزيت اللي عندي دول زيت دوار الشمس، اللي حابب يحط زيت ذرة براحته. انا حابة ان انا احط زيت دوار الشمس. طبعا انا عجنتها اهو، شايفين العجينه، ملمس العجينه معايا عامل ازاي، حلوه وجميله، هي بتلزق كده. تمام، هي كده ملمس العجينه حلوه قوي قوي قوي. هعجن فيها 7 دقايق، مش اقل من 7 دقايق. لو انا بعجنها على ايديا مش اقل من 10 دقايق. كل ما عجننا اكتر كل ما العجينه بقت قدامي حلوه وسلسه ونعرف نشتغل فيها حلوه قوي، تبقى مرنه معانا. تمام، شايفين كده ما شاء الله العجينه عندي بقت تحفه جدا. تعالوا بقى نهبطها كده زي ما احنا شايفين كده. العجينه ما شاء الله تحفه. هقسمها 2، هعملها 2 كوره اهو بالشكل ده اهي. هاخد كل كوره كده واحطها لوحدها. عايزه اقول لكم العجينه ما شاء الله ملمسها تحفه اهي. تمام كده، هجيب بقى معايا رشه دقيق ونبدا نفرد كل واحده عشان نشوف هنعمل فيها ايه. انا بس حابه اقول لكم على حاجه. الدقيق يا دوبك نحط حاجات بسيطه جدا جدا كده زي ما انتم شايفين كده، حاجات بسيطه قوي، بحيث ان الدقيق لما بيكتر بيخرب العجينه طبعا، لانه بيزود النشوفيه بتاعه العجين، واحنا مش عايزين العجينه بتاعتنا ناشفه. تمام، انا بس هفردها شويه كده عشان اسهل على نفسي بعد كده في الفرد بتاعها. تمام كده اهو، واركنها على جنب بس ترتاح لها 5 دقايق،
وبعد كده ان شاء الله نكمل شغلي فيها. هفرد بقى العجينة، هبدأ افردها بقى كده. انا عايزة افردها كبيرة شوية زي ما احنا شايفين. انا فردت العجينة ما شاء الله حلوة قوي، واهم حاجة اتأكد ان هي مش لازقة من تحت، تمام، من كل الجوانب، عشان طبعا هي لو لزقت مش هتبقى احلى حاجة يعني. عندي بقى هنا زبدة مسيحاها، طبعا مش عايزة اسيحها ويحطها بدرجة حرارة المطبخ، تمام، بس انا حابة ان انا اسيحها كده عشان افردها في العجينة كلها. عايزة اقول لكم ان الطريقة دي ان شاء الله اسهل من طرق الباتيه التانية خالص اللي كنا بنعملها ايام زمان. طريقة حلوة وسهلة، وان شاء الله هتعمليها في دقيقتين 2 وبس، خطوتين 2 هتعملي فيها احلى باتيه واجمل باتيه. شايفين حلوة قوي قوي. وهنبدأ بقى اتني الطرفين، هنعملها كأننا بالظبط بنعمل ظرف، تمام اهو كده حلوة قوي. هنجيب الجنب التاني كمان كده اهو، جميل جدا، هنحطه عليه كده اهو اهو، ونجيب ده كده الجنب ده كده اهو، كأننا بالظبط بنعمل ظرف، تمام اهو. بس شايفين ما شاء الله تحفة. هنحطه في التلاجة يعني ربع ساعة كده او نص ساعة على حسب ما الزبدة تمسك عندنا في قلب العجينة. عايزة اقول لكم ان ما ينفعش نشتغل فيها ابدا وهي كده، لازم نحطها تجمد شوية في التلاجة، وبعد كده ان شاء الله نطلعها نشتغل بيه. عايزة اقول لكم ان المعجنات اللي زي دي ما ينفعش تتعمل ابدا بالسمنة، لازم تتعمل بالزبدة. هحطها بقى في التلاجة، هغطيها هي والتانية، وهحطها واغطيهم في التلاجة، وبعد ان شاء الله لما الزبدة تمسك معايا في قلب العجينة نبدأ نشتغل مع بعض. احنا شايفين كده حبايبي اهي العجينة ما شاء الله انا طلعتها من التلاجة. عايزة اقول لكم رهيبة. حطيت بس على الترابيزة، حطيت عليها شوية دقيق عشان طبعا ما ينفعش العجينة تلزق عشان الزبدة اللي فيها، تمام. هبدأ بقى ابططها كده وابدأ افردها بالنشابة اهي. اهم حاجة نتأكد دايما كل شوية ان هي مش لازقة من تحت. عايزة اقول لكم ما شاء الله لا قوة الا بالله، العجينة بجد تحفة، خطيرة جدا. شايفين كل البقبقة دي بقى هي اللي هتعمل لنا التورقات بتاعة الباتيه. طبعا اللي مش حابب يحشيه جبنه مفيش مشكله، يحشيه طبعا الحشوه اللي تعجبه. عندكم شوكولاته ماشي، عندكم اي حاجه ساده ماشي، بس انا حابه صراحه النهارده ان انا اعمله بالجبنه، علشان انا كنت عاملاه لسه قريب بالشوكولاته، وكان في حد حبيبتي يعني طلباها مني وكده وعملتها لها بالشوكولاته. فانا بقى النهارده ان شاء الله عاملاها للولاد عندي بالجبنه، وان شاء الله تعجبكم. بس جربوها واعملوها وامشوا بنفس الخطوات والتركات بتاعتها دي، بجد تبقى معاكم حلوه ان شاء الله. شايفين الانتفاخات دي ما شاء الله تبين لي ان العجينه ما شاء الله تحفه. هفردها بقى كبيره لان طبعا ما ينفعش الباتيه يكون العجينه بتاعته تخينه، تمام. هفردها بقى كويس، ولما افردها خالص هوريها لكم ان شاء الله. اهو زي ما احنا شايفين. معلش انا الحته دي ما اتصورتش، الحاجات اللي تحت دي اللون اللي على العجينه دي زبده، انا بس عملت فرشه كده بسيطه بالزبده عشان تورق لي الباتيه وهو بيتعجن وهو بيتخبز، تمام. هفرد بقى دلوقتي الجبنه اللي عندي دي جبنه دمياطي. طبعا اللي حابب يحط اي جبنه تانية مفيش مشكله، الجبن كلها جميله، جبنه فيتا ماشي، اي جبن، تمام. هفرد بقى الجبنه دي كلها وبعد كده ان شاء الله اوريها لكم. اهو زي ما احنا شايفين كده حبايبي، خلاص انا كرفتها. عايزه بقى اقول لكم هنعمل ايه. هنعمل بقى كده، هنعمل رول، هنلفها كده، هنلفها كويس قوي كده رول، ونبرم الرول حلو قوي، تمام اهو. يا رب تكونوا شايفين ان شاء الله وتكون الصورة واضحة معاكم. بجد انا نفسي تجربوه،
سهل جدا جدا، مش معقد زي الباتيه بتاع زمان اللي كان لازم يقولك هو ان شاء الله برضو مره تانية هعمل معاكم اللهم صل على النبي الكرواسون برضو بطريقه سهله جدا جدا وجميله جدا وهتعجبكم ان شاء الله. اهو شايفين حلو قوي. اهم حاجه نقفل كويس جدا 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 العجينه اهو عشان ما تفتحش مننا في الفرن. شايفين كده اهو نقفلها كويس قوي. عايزه اقول لكم العجينه معايا ما شاء الله تحفه وسلسه جدا معايا في برمها وكل حاجه، بصراحه ما شاء الله جميله قوي قوي اهي. اهم حاجه زي ما اتفقنا مع بعض في المعجنات لازم نسكر عليها كويس قوي، نقفل الطرف بتاعها عشان ما تفتحش. تمام اهو. وهنبدأ بقى ايه نقطعها بالسمك اللي احنا عاوزينه. انا مثلا هعمل كده اهو بالحجم ده كده حلو قوي اهو. شايفين ما شاء الله، شايفين التورقات من جوه لسه كمان ان شاء الله لما تتخبز اهو. هحاول بقى كده ان شاء الله اقطعها كلها بنفس الحجم علشان تطلع لي كلها ان شاء الله بنفس الحجم اهي. تقريبا اكبر من كده مش هتبقى عاطفيه بقى، مش هيبقى الشكل بتاعها حلو اهي. شايفين اهو اهو حلوه قوي قوي قوي. وادهن وشه اهو زي ما انتوا شفتوا حليب على النسكافيه اهو. هدهن بقى بيه كده اهو كده كله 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 كده حلو برضو بيدي نتيجة حلوة. طبعا انا مشغلة الفرن عشان يبقى حامي، لان طبعا معروف ان المعجنات لازم تتحط في فرن عالي درجة الحرارة بتاعته تكون عالية. اللي فوق ده نسكافيه مبشي لسه من الحليب عشان بارد، بس مش مشكلة عادي يعني. طبعا بقى اللي حابب يحط سمسم يحط، اللي حابب يحط حبة البركة برضو يحط، اللي حابب يحط بذور الشيا برضو جميلة قوي. انا عن نفسي دلوقتي انا عامله كده برطمان عندي عيناه في الفريزر، عامله ميكس من الحاجات اللي انا قلتها دي كلها. طبعا انا لازم اعين الحاجات دي في الفريزر لان هنا الحاجه بتخرب بسرعه من الجو، فلازم ان انا اعينها في الفريزر. وبذور الشيا وحبه البركه اهو نحط كده بس حاجات بسيطه يعني تدي شكل مش اكتر اهو. تمام. هدخله بقى دلوقتي الفرن على درجة حرارة عالية، يعني ممكن درجة حرارة 200. تمام. وان شاء الله اول ما يخلص اقدمه لكم باذن الله يا حبايبي. بس اهم حاجة ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وكومنتاتكم الجميلة اللي دايما بتفرحني وبتسعدني. حبايب قلبي تكون وصفتنا النهارده خلصت. عايزه اقول لكم بصراحه انا كرانيا مبهوره من الريحه والطعم والشكل، خطير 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 خطير. تعالوا كده نشوف مع بعضينا. بصوا الجمال، شايفين الطراوه، شايفين التسويه بتاعته، شايفين قد ايه جميل جدا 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 وخطير، شايفين قد ايه مورق. بصوا انا ما فتحتهوش لسه اهو. بصوا الطبقات، بصوا الطبقات. تعالوا بقى ايه اما نفتحه كده ونشوف. شايفين الجمال ايه ده؟ يا نهار ابيض يا نهار ابيض. لا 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 خطير والله العظيم 3 بجد بجد هتندموا لو ما عملتوهوش وجربتوه بنفسكم في البيت. ده اللي انا عملته بالسمسم وزبد وحبة البركة وبذور الشيا. ده كمان انا عملت فيه كده كام قطعة جبنة رومي من على الوش زي ما بنشتريها كده من المحلات. عايزة اقول لكم شوفوا المنظر، شايفين قد ايه طري، شايفين الجمال، شايفين التسوية بتاعته، ريحته فظيعة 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 وطعمه خطير. اتمنى ان شاء الله يا حبايب قلبي تجربوه وينور على رضاكم واعجابكم. وما تنسوش اوعوا تنسوني ولا تنسوا مطبخي ولا قناتي قناة رانيا زيادة كيتشن. واوعوا كمان
تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، وهستناكم ان شاء الله كتير في حلقات جاية من مطبخي. كنت معاكم من قناتي رانيا زيادة. باي باي.